ورحمة الله وبركاته. هذه محاضرة مخصصة لتدريب طلاب السنة الثانية من الثانوية على التكلم وعلى المكالمات، وهذه حلقة ثانية للمكالمة، ويتكلمون الطلاب الموجودين أمامنا على موضوع خاص، وهو مؤسس جامعة الإمام ابن تيمية العلامة الدكتور محمد لقمان السلفي رحمه الله تعالى. فأقول لهذين الطالبين اللذين يتكلمان على هذا الموضوع أن يبدأ التكلم على هذا الموضوع، ونظرا لأن هذين الطالبين يتدربان على التكلم، ألا ينظر الجمهور الأخطاء الصادرة منهما، بل أن يشجعوا على جهدهما وبذلهما على إلقاء هذه الكلمات. فيبدأ التكلم. نعم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك يا أخي الكريم؟ الحمد لله أنا بخير، وأنت يا أخي العزيز؟ الحمد لله أنا بخير أيضا. من أين أنت؟ أنا من كتيار، وأنت؟ أنا من كتيار أيضا. أين تدرس يا أخي؟ أدرس في جامعة إمام ابن تيمية. في جامعة الإمام ابن تيمية. نعم. أين تقع هذه الجامعة؟ تقع هذه الجامعة في مدينة السلام، جنبار مسجد جنبار الشرقية. جنبار الشرقية بها الهند. ما شاء الله. من هو مؤسسها؟ مؤسسها هذه الجامعة العلامة الدكتور محمد لقمان السلفي رحمه الله. من هو العلامة الدكتور محمد لقمان السلفي رحمه الله؟ كان عالما معروفا في الدين ومفسرا من علماء أهل الحديث. من أي دولة كان؟ كان من الهند. ما شاء الله. في أي علم كان معروفا أكثر؟ كان مشهورا بعلم الحديث والتفسير والعقيدة والفقه والأدب وغيرها. هل كان كاتبا؟ نعم، هو كاتب. يا أخي أخبرني أسماء عدة كتب له. ما شاء الله، أحسن. ألف كتبا كثيرة، مثلا في علم التفسير تيسير الرحمن لبيان القرآن، وفي حديث وفي علوم الحديث حديث الثقلين في أحاديث السحيان، وفي علم الفقه السائر الحسيس إلى فقه أهل الحديث، وفي السيرة الصادق الأمين وسيد المرسلين والسيرة النبوية وغيرها، وفي أدب العربي السلسلة الذهبية
لتعليم اللغة العربية وغيرها. ما شاء الله ما شاء الله. ما صفة شخصيته؟ كان معروفا بالبساطة والإخلاص والعلم والوقار العلمي. ما هدف حياته؟ كان هدف حياته نشر تعليم الإسلام، التعليم والإسلام. نشر التعليم الإسلامي. نعم. ما مكانته عند الطلاب؟ كان هو محبوبا ومحترما عند الطلاب. ما شاء الله. لماذا يذكر إلى اليوم؟ لأن بسبب علمه وجهده في الدعوة. ما شاء الله. بارك الله فيك. السلام عليكم. ما شاء الله، جزاكم الله خير وبارك فيكم. كانت هذه حلقة ثانية من حلقات تدريب طلاب على المكالمات. وأشكر هذين الطالبين على حسن أرضهما وعلى حسن هذا التكلم العربي، وأدعو الله أن يوفقهما لكل خير. وجزاكم الله خير وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.